الله، ايه ده طلع بوكس اطفال. ده انا كنت فاكرها جايبه بوكس كده عشوائي، مش معروف ايه اللي جواه، او مش معروف ايه اللي جواه، بتاع كبار عادي، ممكن الاقي فيه حاجات كبار. طلع ان هو بتاع اطفال. طب استني نشوف جواه ايه تاني. دي ايه؟ دي كوره، جايبين لها كوره. خدي كوره قمر. ده بوكس تلوين كله. الله يا بنتي يا كوكا، ده احنا هنقعد نلعب للصبح. استني، طب ده عايز برايه. حد معاه برايه يا جماعه؟ انا معيش برايه. هو ايه ده؟ انا مستغرب قوي. واو، دي الوان. طب هاتي نفتح، هاتي نفتحها يلا كده ونجرب. استني نشوف اول لون. ده ايه ده؟ ايه ده؟ استني عشان ده بيرز. ده المفروض ان احنا بنجيب امير او صمغ ونحطه بقى صح. ودي نفس القصه. استني يا كوكا عشان انا مش فاهم البوكس ده طلع فيه ايه خالص. انا مش فاهم حاجه. اللي عارف يا جماعه الحاجه بتاع ده بتعمل بيه ايه يقول لنا والنبي.